اللقاء؟ يعني اللقاء هيك طبيعي مشوق. الجمهور بتحبوا الناس؟ إيه، أنا بحب الجمهور. معك حق، لازم أحبك، معك حق. يساعدوا الناس يعني. هلا اذا واحد هلا من ناحية تساعد الناس بعتقد كل واحد بيعرف شغله اكثر، يعني ما في داعي تقول لي شو بدي اعمل لانه بعرف حالي شو بدي اعمل انا. نجمتنا ما بقصد انا بشكل شخصي انه انا الي شخص شخصيا. وين عم تطلع؟ على الميكروفون. على الميكروفون. شخصيا. وين عم تطلع؟ على الميكروفون. على الميكروفون. شخصيا. هاي حيل قوية.